السلام عليكم خوتي، نشوف مع بعضنا واحد الفيديو خفيف وظريف بحال اللي كتشوفوا معايا. نتعلموا نمشطوا باللاكه، وبهاد المشطه هادي كنخشيو المشطه ديالنا في الراس، كندوزو عليها اللاكه. الا لاحظتوا معايا شوف كيفاش كيبقى الشعر، نفس المنظر غنعملوه في هاد الجهة هادي. الا لاحظتوا شوف هاد اللاكه طلع كيبقى لك الشعر، فورمه الشعر هي هذيك. حتى الا تخسرتنا اولا شي حاجة غادي نشبروا الصباع ديالنا وغادي نفرقوا الشعر ديالنا وهو كيبقى هيدا. غادي نمشيو لجهة اخرى غنعملو نفس المنظر بحال اللي كتشوفوا معايا. طلع المشطه ديالك كتبقى لك الفورمة ديالك د الشعر كيف ما بغيتيها، شوية د اللاكه غيبقى فورمه الشعر كيف ما بغيناها حنايا اخوتي. فيديو قل من دقيقة كنستافدوا منه اخوتي. السلام عليكم ورحمة الله.